بقولك يا وليد، انا في شخص انا بحبه وهو مطنشني بقاله فتره كده وعايزه يحبني. اعمل ايه؟ بص يا صاحبي، الحب والاهتمام والتقدير حاجات ما بتجيش بالعافية. والإمام الشافعي كان اتكلم عن حاجة زي كده في بيته وقال لك: إذا المرء لا يرعاك إلا تكلفا فدعه ولا تكثر عليه التأسفا. ففي الناس أبدال وفي الترك راحة، وفي القلب صبر للحبيب ولو جفا. فما كل من تهواه يهواك قلبه، ولا كل من صفيته لك قد صفى. إذا لم يكن صفو الوداد طبيعة، فلا خير في ود يجيء تكلفا. وركز على الجملة الأخيرة دي علشان هي دي اللي فيها الزتونة. يعني من الآخر ما تشحتش التقدير من حد. فهمت حاجة بقى؟